الاخوان، الفيديو اللي فات كنت سولتكم واحد السؤال اللي هو في قاع ديال الكسيرات وفي بعض الطوموبيلات كاين واحد الزر، داك الزر شنو هو الدور ديالو؟ بزاف ديال التعليقات وصلوني اللي النص ديالهم صحيح والنص ديالهم ما عرفوش يجاوبوا. الناس اللي ما عرفوش يجاوبوا انا غادي نوريكم الجواب الصحيح على ارض الواقع. بقى مع الفيديو حتى الاخر باش تفهموا مزيان. غادي نشرح لكم على ارض الواقع، ولكن قبل ما نشرح لكم على ارض الواقع بغيت نقول لكم علاش خرجوا هذا الزر هذا باش تفهموا مزيان. هذا الزر هذا خرجوه الناس اللي كيخرجوا يدوبلوا، فملي كتخرج double ملي كتكسيري تنقع كتادي ديك ال bouton بحال اللي كتعلم السيارة ديالك تخدم التيرو، يعني كتخدم اقصى سرعة ممكنة اللي عندك، بحال اللي عامل sport وانت ما عاملش sport. فهمنا؟ هذه من جهة. الجهة الثانية غادي نوريكم على ارض الواقع كيفاش كتخدم هذه اللعيبة. مثلا لنفترض انت مثلا ماشي عادي، ماشي بالدين normal، ما عامل لا sport لا والو، وخرج شي double. ملي تخرج ال double غادي تكسيري وتكسيري تنقع وتادي ديك البوطونه وشوف التغيير ديال ال accélérateur كيفاش غادي يتغير. شوف ما شاء الله، تفهمنا؟ تبارك الله. يعني بحال اللي كتخبر الطوموبيل ديالك تخدم التيربو وتخدم اقصى سرعة ممكنة باش تخرج بواحد السرعة كبيرة، وكذلك تقوم بال grattage automatique. وايضا واحد الحاجة اخرى، هاد القضية هذه ماشي غير في الطوموبيل اللي اوتوماتيك، بل كاينه بعض الطوموبيلات اللي manuel بحال بي ام، بحال اودي، بحال مرسيدس. كيف العادة ديما الاستفادة، كيف ما كتعرفوا معلومة سويه ذهب، وانتم عندي اغلى من الذهب، ولهذا بارطاجيو الفيديو مع بعضياتكم. تشاو.